السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة شهيوات نجاة، وكنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. من ضمن حلويات العيد اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم البهلة. كتجي هشيشة، كتجي مرملة وكتذوب في الفم. غادي نحضروها بطريقة بسيطة ومبسطة، فقط تابعوا معنا الفيديو من الاول حتى الاخير باش تعرفوا على المقادير وطريقة التحضير والنصائح الموجودين في هذا الفيديو باش تنجح معكم هذه الوصفة. قبل ما ندوزو نشوفوا المقادير وطريقة التحضير، إذا كنتوا أول مرة تزوروا القناة ما تنساوش دعمونا بالضغط على الزر الأحمر الاشتراك وفعلوا زر الجرس باش توصلوا دائما بجديد الوصفات. نخليكم مع المقادير والطريقة وفرجة ممتعة. المكونات اللي غادي نحتاجوهم هما 125 غرام من الزبدة مارغرين، وغادي نحتاجو الكاس من السكر حبيبات اللي تيكون الحبيبات ديالو رقيقه ما يكونش خاشن، وكيس من السكر المنسم بالفاني من فئه 7 غرام، وقبيصه ديال الملحه. غادي نخلط مزيان هاد الزبده مع السكر حتى كتدخل لينا اولا كيدخل لينا داك السكر في الزبده. من بعد كنبقى نضيفو في الزيت تدريجيا غير شويه بشويه باش كتخلط لينا داك الزبده مزيان ما كتبقاش دايره لينا حبيبات. بالنسبه الزيت هنايا استعملت الزبده مارغرين مع كاس ديال الزيت. الا كنتو غادي تستعملوا الزبده حيوانيه من افضل ديروا فقط نصف كاس ديال الزيت. كما كتعرفوا الزبده مارغرين هي ما فيهاش لدام بزاف. بالنسبه للنوعيه استعملوا اي نوع ديال الزبده مارغرين اللي كتكون خاص بالطوراق، ماشي ضروري تكون شي نوعيه معينه. من بعد ما درت داك الكاس ديال الزيت كامل حتى كتدخل لينا في الزبده، كنضيفوا كيس من فلون بنكهه الكراميل، من افضل يكون بدون سكر، وكاس ديال الحليب المجفف اللي كنحمرو في المقلاة، يمكن لكم تعويضوه باللوز، ونصف كاس من الزنجلان محمر. وغادي نخلط مزيان هاد المكونات حتى كينسجموا مع بعضياتهم. من بعد كنديروا الدقيق، وغادي نزيد عليه كيس ونصف من الخميرات الحلويات البيكين باودر. بالنسبه للدقيق، بالنسبه للقياس ديال الدقيق عفوا ما غاديش نقدر نقول لكم القياس بالضبط لان الدقيق كيختلف من نوعيه الاخرى. كنضيفوه دائما تدريجيا غير شويه بشويه حتى كنتحصلوا على الخليط اللي تيكون شويه مرمل، ما تيكونش مجموع بحال العجينه ديال الحلويات العاديه او لا دواز اتاي العادي. بالنسبه للعجينه ديال البهله هي خصها تكون شويه يعني مرمله. كنبقاو نضغطوا عليها ولا كنجمعوها في يدينا حتى كتسخن، كتولي كتجمع لينا وكتولي عندي بهذا الشكل. كنضغطوا عليها من الفوق، ضروري ما كنخليوهاش مقببه لانها الا خليتوها مقببه ملي غادي تدخل الفرن عفوا غادي تحرق لكم بسرعه من الفوق قبل ما تشقق. من افضل تضغطوا عليها كما درت انا في الفيديو. وكندخلها الفرن يكون مسخن من قبل غير ما تيكونش سخون بزاف باش ما كتحرقش لكم من الفوق. كنسبكوها اولا كنسبكوا ليها النار فوق منها حتى كتشقق، عاد كنطلعوها باش كتاخد اولا باش كطيب لينا عفوا من التحت. وهذه هي الحلوه ديالنا من بعد ما وجدات. كتجينا على هذا الشكل، صراحه كتجي هشيشه، كتجي لذيذه، وحتى في المنظر ديالها كتجي كتشهي. وغادي نحل معكم وحده باش تشوفوها كيفاش كتجينا من الداخل. بالنسبه للعافيه خصها تكون مهيله ما تكونش مجهده، ضروري ما تكون العافيه مهيله بحال العافيه اللي كنطيبوا عندها الصابلي باش كطيب على خاطرها كطيب من برا ومن الداخل ما كتخطفش اولا ما كيخطفهاش الفران وكتبقى لكم عجنه من الداخل. انتما كما شفتوا يعني كتجي طايبه مزيان من الداخل، كتجي مرمله. وكنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا جيم الفيديو، بارطاجيوه مع الاهل والاصدقاء، وكنشكركم على المتابعه ديالكم والتشجيعات ديالكم. الى فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله.